بزعل منك وبراضيك. بعتقد احلى شيء عندي انه انا قدمت 3 اغاني من الالبوم الجديد، والتابلو اللي قدمناه مع الراقصين بالنسبة لي كان روعه، وبنبسط وقت اشارك التلاميذ اصلا الغنى، وبشوف قد ايه هن هيك عندهم شعبية على المسرح، قد ايه عندهم présence، قد ايه حلوين، قد ايه بيغنوا حلو. كل وحده عندها caractère، كل وحده عندها اطلالة مختلفة عن الثانية، يعني حتى كل وحده charismatique مختلفة عن الثانية، وبتمنى لهم كلهم التوفيق. وصلوا لمحل، يعني انا اصلا بحلقات اخيرة وصلوا كلهم لمحل كتير صعب، وهلا في زعل كتير لحدا اللي بفل. بتمنى انه كلهم يربحوا يا ريت، بس هو بالاخر في حدا واحد رح يربح. ما في golden tips، في انه نجتهد نوصل. ستار اكاديمي، خلي نجمك يلمع، وانا خلي نجمي يلمع. مايا دياب.